في أحد الأحياء الشعبية بالقاهرة، كان عمر يجلس في شرفة منزله الضيق ينظر إلى السماء متأملا أحلامه التي تبدو بعيدة المنال. عمر شاب في 30 من عمره، يعمل محاسبا في إحدى الشركات الخاصة براتب بالكاد يكفيه. بجواره في الحي نفسه تعيش نورة، فتاة طموحة تخرجت في كلية الإعلام، لكنها ما زالت تبحث عن عمل مناسب. كانا يعرفان بعضهما منذ الطفولة، وكانت بينهما مشاعر خفية، لكن الحديث عن الزواج لم يكن أمرا سهلا. في جلسة هادئة على مقهى صغير، قال عمر بصوت محبط: نورة، تعلمين كم يبلغ متوسط تكلفة الزواج هذه الأيام؟ الشقة وحدها تحتاج إلى مئات الآلاف، وقائمة الطلبات لا تنتهي، من الشبكة إلى الأثاث إلى حفلة الزفاف. كيف لشاب مثلي أن يتحمل كل ذلك؟ نورة أطرقت رأسها بحزن، ثم قالت: وأنا أيضا لا أعيش وضعا أفضل. المجتمع ينتظر من الفتاة أن تكون مثالية، جميلة، عاملة، متعلمة، وفي النهاية عليها أن تتحمل أعباء تجهيز بيت الزوجية، وكأنها شريك مالي وليس شريكة حياة. كان حديثهما يعكس أزمة يعاني منها ملايين الشباب والفتيات في مصر. فتكاليف الزواج أصبحت عبئا ثقيلا، حيث أصبح امتلاك الشقة شرطا أساسيا، فضلا عن قائمة طويلة من المطالب التي تضعها العائلات لضمان حياة مستقرة، لكنها في الحقيقة تجعل الزواج أقرب إلى معركة اقتصادية منه إلى شراكة قائمة على الحب والتفاهم. لم تكن المشكلة اقتصادية فقط، بل اجتماعية أيضا، فالتوقعات المبالغ فيها من الأهل والضغوط المجتمعية والخوف من الطلاق كلها جعلت الكثير من الشباب يحجمون عن الزواج. في الأيام التالية بدأ عمر يبحث عن حلول. هل يقترض من البنك؟ هل يسافر للعمل بالخارج؟ لكنه أدرك أن الحل ليس في الهروب، بل في تغيير المفاهيم. جلس مع والدته محاولا إقناعها بأن الزواج ليس مجرد مهر وشبكة وشقة فاخرة، بل مسؤولية وتفاهم. أما نورة فقد قررت مواجهة الضغوط أيضا، وأخبرت أهلها أنها تفضل حياة بسيطة مع رجل يفهمها على أن تكون مجرد عروس يتفاخر بها في حفل زفاف فاخر. بعد أشهر من الصراع، استطاع عمر ونورة أن يقنعا عائلتيهما بأن الحب والتفاهم أهم من المال، وأن الزواج يمكن أن يكون بسيطا لكنه سعيد. تزوجا في حفل صغير اقتصر على العائلة والأصدقاء المقربين دون تكاليف باهظة، لكن بفرحة حقيقية. لم تكن قصتهما استثناء، بل كانت صرخة لجيل كامل يبحث عن حياة كريمة بعيدا عن قيود التقاليد الثقيلة. فالزواج في مصر لم يعد مجرد خطوة طبيعية، بل أصبح تحديا يحتاج إلى وعي وتغيير في طريقة التفكير، وإيمان بأن السعادة لا تشترى بالمال، بل تبنى بالمحبة والتفاهم.